هي ليكم معي هون الصبايا. هاي الاجواء اللي انتم بتحبوا تشوفوها. كذاب انا والله. الله يسعدك يا حبيبي، السلام عليكم. ومع هيك عجقة الله وكيلكم، شوفوا الطريق قدامنا. لا ما بدي اخذه. تمر هندي، جلاو، ليمون، ويا عيني على الدوم، وين الدوماني؟ كمان بنوتات للصبايا الصغار الحلوين. وارف عم ياكل لحاله. لا ليتني والله العظيم. وارف بجهز الجيبه. يا سلام يا حبيبي. بدنا هيك نمشي. مستحيل العجقه. ايه والله. هي ليكم معي هون الصبايا عم يضحكوا علي لانه ما في غير عم عتبي هي القرنه. يعطيكم العافية. لا والله مو انتو. عن جد نرجع نعيد. رمضان مبارك يا عائلة الأكابر. بحلقتنا لليوم رح نصور لكم أجواء شهر رمضان ونشتري أغراض الأكل والطبخ والنفخ بمدينة دمشق. وبصراحة الحلقة رح تكون طويلة شوي، بس هالشي بناء على طلبكم إنه نصور لكم أسواق مدينة دمشق والمولات والمعارض وكل شيء بخص الفعاليات والتحضيرات اللي عم تصير خلال شهر رمضان المبارك. بس قبل ما تتابعوا الحلقة لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، أهم شيء حطوا لنا like و comment وشيروا هذا الفيديو على كل مواقع التواصل الاجتماعي. وارف عم يصف السيارة، أنا ديالا، وخلونا نبلش حلقتنا العالمية. تفضلوا معنا. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ تمام، شو الاخبار؟ صفيت السيارة والله صفة مرتبة، قلت لحالي بنشتري الاغراض وبنحطها. كيفكم؟ العادة عليكم بالخير والصحة والسعادة. آمين. ورمضان كريم. حابب نوه شغلة قبل ما نبلش حلقتنا، انه اليوم هو قبل شهر رمضان الكريم بيوم واحد، اغلب العالم فطرانين، فبنعتذر على اي شيء بتشوفوه اكل ولا شرب. انا اسف كثير، فتفضلي معنا، جايبين لستة بدنا نشتريها، تعال لك. لعيونك. نأرجيكم اجواء كل شيء، اجواء رمضان اللي انتم مشتاقين لها، تكتبوا لي بالتعليقات صورنا اجواء رمضان بدمشق. اليوم رح ناخذكم لكل مدينة دمشق، الاسواق القديمة والحديثه. شوفي لي المنظر هون ما احلاه، السلام عليكم، ما شاء الله ما شاء الله. هاي الاجواء اللي انتم بتحبوا تشوفوها. السلام عليكم، عفوا تفضل، اهلا وسهلا. السلام عليكم، مرحبا مرحبا مرحبا، السلام عليكم. بدنا نشتري اغراض وانتم كمان بتقارنوا بين الاسعار اللي حتشوفوها هلا وبين الاسعار الموجودة بمناطقكم، بمحافظاتكم، بالدول الاوروبا اللي انتم بتحضرونا منها. شوفي هيك المنظر ما احلاه، قشه ما قشه وحفاتي وقلوب. السلام عليكم، السلام عليكم، الله يرزقكم يا رب، الله يرزقكم. هلا بدنا نجيب نحن رز بسمتي، رز قصير، شعيريه، طحين ابيض، اسمر، معكرونه كواع، براغي، شيبس، برغل خشن، تمر هندي، تمر. السلام عليكم، تفضل. نمرو نمرو، كيفك استاذ؟ شو اخبارك؟ عم نصورك عم نصورك، رمضان كريم. كمان رح نجيب كل شيء انتم بتعتازوه، سكر، نسكافيه، كابتشينو، شاي، كمون وليمون، دبس بندورة، دبس فليفله، طحينه، كل شيء كل شيء. شو بخطر على بالكم؟ تفضلوا معنا. ولي رح نروح على طولنا. شوفوا لي هدول السمك، هذا سمك ارجنتيني بيجي مقصوص راسه، معروف كنا باهل الشام ناكل منه كثير. السمك الارجنتيني اليوم السعر الكيلو 57,000 ليرة سوري. الله يرزقك يا حبيبي، الله يرزقك يا حبيبي. السلام عليكم. تعال 20 صورة معي الله، ها؟ الله يسعدك يا حبيبي، الله يسعدك يا حبيبي. مرحبا، شلونك حبيبي؟ رمضان كريم. الله يخلي لي اياك. وطبعا الشنتايه يا عائلة الاكابر اللي انا حاملها معي ورا، هي بقلبها مصاري، ومشان ما احمل اكياس وما اكياس. واهم شيء انت عم تسالوني يمكن اكيد طربوش شامي اساس التصوير عنا، ها؟ وبدنا نجيب دجاج ولحمه وهالحباشات كلياتها. فخلونا نبلش، من وين بدنا نبلش شري؟ يا رب. وبدنا محل بزوريه، فلازم كمان نشتري من عندهم كاجو، فستق، لوز، وجميع انواع البهارات. الله يسعدك يا حبيبي. السلام عليكم. ان شاء الله الف صحة. السلام عليكم. السلام عليكم، كيفك؟ شو اخبارك؟ الله يسعدك. بدنا بهارات كله لوقيه، لوقيه على الماشي صح؟ بدي فلفل اسود لوقيه، وبدي قرنفل لوقيه، وبدي لومي لوقيه، وبدي جوز طيب بودره لوقيه. هلا هي شو سعر اللوقيه منها؟ اذا بس تعطيني الاسعار اول باول. هي فلفل اسود شو سعر اللوقيه؟ 35,000 ليرة. قرنفل ناعم قد اللوقيه؟ 40,000. وجوزة الطيب بودره كمان حط لي لوقيه. يلا الله يسعدك. إيه هلا هن كاتبين وقيه، بس يعني قل له وقيه ما وقيه. ايه هي وقيه صح، انا ما بقول لا مش صح، بس انا والنعم ونحن من القنوات، فاذا انا قلت اللوقيه ما راح يفهم علي. مفهوم اخي، عدلوا لنا اياها عندكم بالمعجم معلم. لفظه هيك ثقيل، وقيه، ايه لوقيه. بعد اكتبوا لنا تحت بالتعليقات شو رايكم انتم، وقيه ولا لوقيه؟ هدول اغراضي مو؟ بس امرني الله يوفقك. 107,000 عندك العدادة؟ زين يلا هي الفاتورة طلعت عنده 107,000، راعاني اخذ مني 105. شكرا وشرفي نكمل مشوارنا. تفضلي. حبيت اسلم عليك حبيبي، تعال ناخذ صورة. يلا يلا حطي لي اياهم شنطايتي. بس بدي صورة. تعال تكرم عينك حبيبي. يا معلم، شلونك، شو اخبارك؟ حبيبي الله يبارك بعمرك. متابعك من اول، انا اول متابع. كذاب، انا من اول متابع. كل عام وانت بخير يا حبيبي. حبيبي حبيبي الله يسلمك. هلا ليكي انا شو عملت شغلي، انا بدي كثير اغراض من البزوريه، بس مشان اشتري من كذا مكان، فاشترينا هدول الاغراض، بشطب الفلفل الاسود والقرنفل اللومي وجوز الطيب. هلا بنشتري من غير مكان، تعالي لقلك. تعالوا نشوف يا عائلة الأكابر التمر اليوم قديش أسعاره. هذا تمر إماراتي سعر الكيلو منه 22,000 ليرة سوري. هون شو اسمه المحل؟ القاضي، والقاضي راضي. الله يسعدك. وهذا كمان إماراتي بس اسمه تمر خلاص. اللهم صل على سيدنا محمد. شو مكتوب؟ برحي؟ برحي. هذا غير هذا، هذا خلاص إماراتي ب 30,000، هذا برحي إماراتي ب 20,000. ساعدني شو مكتوب؟ رطب سكري. رطب، هذا رطب سكري زي العسل على اللهجة المصرية. الله يسعدك ويسعد أهلنا بمصر اللي عم يتابعونا. سعر الكيلو ب 35,000 ليرة. هذاك شو اسمه؟ تمر سلطاني سعودي ب 40,000. تحياتنا لأهلنا بالسعودية وكل عام وأنتم بألف خير. تفضلي معنا. شوفوا لي هذا عائلة الأكابر، إذا ما لكم مشتهين تاكلوا أمر الدين ما بكون بفهم شيء. أمر الدين، قد ايه سعرها هي معلم؟ 15,000. مصفى extra مكتوب عليه. حط لي اياه بالله بكيس زكاتك لحاسبك يا رب. وهي لنشطبها، هي 15. سلم ايديك. شكرا شكرا يا اكابر، شكرا شكرا، رمضان كريم. شو بدنا كمان نجيب؟ إيه شو عنا اغراض يا عائلة الاكابر؟ والله حلقتنا طويلة بس هيك راح نحاول نسرع لكم فيها. السلام عليكم. ما بعرف شو عم يعمل هاد، بركي بناكل شوندر. السلام عليكم. الجو حط لي، اعمل لي كاسة، اعمل لي كاسة. جوهر، اسمه الجوهر والنعم والله حبيبي. صلي على سيدنا محمد. قديش السعر معلم؟ انت قد ما بدك، قديش عم تبيعها معلم؟ لا ما بدي بلا حقها، بحقها. شوندر 2500 ليرة سوري، ما شاء الله، مثل دم دم على حله، ليكم احلى. هي منيحة للحديد. هي منيحة لكل شيء، لكل شيء بالكرة الأرضية. اوه هي مو حيلا شوكة، هي من الصين، هي مستوردة. شو طيبة. أنا آسف لصايم، أنا آسف يا عائلة الأكابر، بس أنتم بدكم هالحلقة. احذري شو، امسكيها لك، امسكيها من الطرف الثاني. ايوه ها دوقي. شوندر ما في لا قبله ولا بعده. يا سلام، شرفي. كل عام وانتم بخير ورمضان كريم والله يرزقك يا رب. السلام عليكم. انت كأنه شفتك حاطط بسكوت ساده. بسكوت ساده هي احلى اثنين آل مدللين. شو اسمها هي البسطه هون؟ باب فريجة، بتيجوا بتشتروا من عنده بسكوت. الله يسعدك يا رب. امرني معلم حق الاثنين هدول، الله يخلي لي اياك. 20,000 ليرة ها؟ وهي 20,000 ليرة، لك الله يعوض عليك. هذا هو سعر الواحد 10,000 ليرة، بتاكل مع الشاي زنبركجي، والنعم منك ومن بيت زنبركجي. السلام عليكم. وين الدفتري؟ أهم شيء ما نضوعه معلم. السلام عليكم. ما شاء الله العجقة، ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يسلمك. شو اسم المحل هون؟ الحجازي الأصلي. الحجازي الأصلي. بدنا مشمش ممروت. عندي موضوع. ممروت ولا ممرون؟ ممروت. ممروت نص كيلو. جاهز. وبدنا حلاوة. حلاوة. مرني معلم. خلص حبيب قلبي الله يسعدك. 80. 80؟ 80. 10 بيع بيع. تفضل يا خالد، تفضل. 80,000. لك الله يخلي لي اياه، الله يخلي لي اياه. هي بنت صغيرة اسمها ميرا، انت استاذ وارف استاذ. سلام لميرا، خص نص من عند حجازي، صح عم بحكي؟ بس عندهم الله يوفقهم. بركي زد لي، مع انه ما راح يزيد لي. تمام. وهي شطبنا مربى مشمش ممروط، وهي شطبنا علبة حلاوة. Thank you. السلام عليكم، السلام عليكم، شكرا. لا لا ماني مشطب شيء يعني، ليكم ما شاء الله نهارنا طويل طويل وحلو، وكالعادة في مفاجأة آخر حلقة. شاركوا. الله يخلي لي اياك، خلي لي اياك. الله يعزك، الله يعزك. ذكرني بالاسم، ذكرني بالاسم. نبيل السايحة. ابو احمد نبيل السايحة، هو مؤذن بجامع الحصني. الحصني صح عم بلفظه. رمضان كريم وينعاد عليك. نحن جايين نشتري تمر من عندك. مو تمر، بدي اشتري رطب، بدي كيلو رطب. الله يخلي لي اياك. انا شوفتك مكسب معلم. حبيتك والله. حبيب قلبي، الله يخلي لي اياك يا شيخي. حبيب قلبي. ان شاء الله. اهلك بطرابلس. صح مزبوط. لك الله يسلمك يا شيخي. امام بجامع الحصني يا عيلة الاكابر. انا حبيتكم والله. حبيب قلبي، الله حبيبي يا شيخي. الله يرضى عليك، الله يرضى علينا كلنا، الله يسلمك. بدنا كيلو، لا بدنا كيلو، معلش الله يرزقك، الله يرزقك، غير مرة بنجي بنتضيف. انت خير. وانت خير كمان. خير بيقبل. مزبوط، بس والله بدي اشتري. رح نبيعها. ايه ايه تفضل. ايه ها هذا الحكي. روح الله هيك يفتحها بوشك ويرزقك. الله يخلي لي اياك ويطول بعمرك. لو عرفان عندك امر الدين كنا اشترينا من عندك كمان. عادي جدا. كل العالم خير وبركة. شو مصدرها؟ شو اصلها هي الرطيب؟ هي سعودي، مدينة منورة. مدينة منورة رطيب. شو سعرها شيخي هي اليوم الكيلو؟ هي سيدنا 45. 45000 ليرة. مشان الله غير مرة، غير مرة. الله يخلي لي اياك. رمضان كريم يا شيخي، ينعاد عليك بالصحة والعافية. حلقة كاملة اليوم. ان شاء الله، ان شاء الله. حابب انا اعمل خادم جامع. رقمي معك. يا عيني عليك، الله يسلمك. خلي لي اياك. شيخي انا اليوم هون، بجوز بكره ما اكون هون، نكسب منك الدعوة. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يخلي لي اياك. حبيب قلبي، الله يسعدك. تعال ناخذ صورة، يلا. بدنا نجيب هلا كمالة الاغراض، شرفوا معنا. الله يعطيكم العافية. هلا انا بالعادة يا عيلة الاكابر بجي لعند ابو صطيف، لعند الملك. السلام عليكم. الله يخلي لي اياك حبيبي يا ابو صطيف، شلونك؟ شو اخبارك؟ انا بشتري من هون بالعادة، وبشتري يعني بترزق من كل الاماكن، بس هون بيعطيني بضاعة 5 نجوم. والله نحن بدنا ناخذ اغراض اكلة بكره، اعطينا كيسين، محفورة خالصة مو؟ هذا الواحد ب 17 الى 15. 15000 و15000 هدول كيليين بيجوا؟ 30. اذا مو مقشر شو بيرجع سعره؟ ب 10000، يعني زيادة عن سعرهم هذيك 20000 الكيليين، هدول 30000. لا اي خلص يلا. سعر الكيلو الليمون 4000، والفليفله هذيك حلوة ولا حده؟ هي حلوة كيلو ب 15. 15000. وهي حده ب 15. وهي الحدة ب 15000. الباذنجان؟ الباذنجان كمان 15. المحفور ب 15 الباذنجان؟ ب 15 والمبشور ب 18. ب 18. والبصل شو سعره اليوم كيلو البصل؟ 7000. 7000 ليرة كيلو البصل. البندوره؟ البندوره كيلو ب 7.5. 7.5. والبطاطا البلدية ب 6500. هي للقلي ولا شو؟ قلي طبخ. كيليين حاطينها، كيليين بطاطا بس مالحة مو؟ مالحة أصلاً. للقلي. خلاص كل مرة باخذ من عنده بطاطا للقلي بتطلع اطيب من اللي قبلها. الله يسعدها. هي عملنا لكم هيك اسعار كاملة عن الخضروات بمدينة دمشق. الله يعوض عليك كل شيء. يعطيك العافية والله يرزقك يا ابو صطيف، ورمضان كريم. سلمنا علينا وعليك حبيب قلبي. لك 20 صورة. تعال حبيبي تعال. السلام عليكم. نكشتني نكشتني نحن عم نصور، قالت لي بدها تشتري دبس فليفله. نحن شغلتنا اخي، هن بيقولوا شو بدهم ونحن علينا ندفع. كلياتنا. كلياتنا. اي والله، اي والله. هلا شو انت اخذتي نص كيلو؟ هذا نص كيلو؟ مرني عمو. 25. شكرا كثير، كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. اوه شوفي لي، تعي لك كثير عجبني زيتون بكره هيك على السحور. السلام عليكم، هون محل محمد وليد الفوال واولاده. سيد مين عمل زيتون كلس حلو، هاد حقه 15000 الكيلو. وعندكم اخضر اسباني حلو 22000 هذا الكيلو يا عيله الاكابر. تعالوا شوفوا ما احلى، معلش يدوق وحده، اسمه مشوي ومحشي. هذا زيتون محشي، هذا اللي بدك، هذا محشي فليفله مو؟ وحق الكيلو منه 35000 ليرة. معناتها لا حزير شو، حط لها الزيتون المشوي اللي هي بتحبه نص كيلو، ايه، وهذا ربع كيلو المحشي فليفله، وهذا ربع كيلو، يعني بيطلعوا المجموع كلياتهم كيلو كامل. ان شاء الله تنزل الحلقة اول يوم رمضان، وكل عام وانتم بخير. مرني الله يخلي لي اياك، الله يخلي لي اياك. 30000 ليرة، 10 20 30000 ليرة، لك الله يسلمك. انا بس لفت نظري شغله، انه هذا المكدوس شغلك انت، بس هيك شيء شو وزنه شو سعره؟ هذا كيلو، هذا كيلو 65000 ليرة عم ينباع الكيلو. محشي جوز، شو محشي جوز بقلبه؟ يعني اوكراني. اوكراني هيك. اللي مشتهي المكدوس اكتب لنا تحت بالتعليقات. انا هاي برايي اطيب اكله. ما شاء الله، الله يسلمك والله يرزقك. يلا شرفوا على اللي بعده. شكرا شكرا. انا لانه اللي ظهري معلم ولا راح كل ظهري. شوفي هالمنظر من هون، ليك هالمنظر اللي شهي، هون المنظر اللي شهي. يا سلام. شو بدنا نوصل لهم الريحة، ما بعرف. ريحة شو بدي اقول؟ ريحة الزيتون، شو كان اسمه؟ بزر. بزر هذا بزر. الريحة الريحة، نحن والله بنحب، بس نحب الريحة. بدي اجيب لحمه والله. يلا يسلمك، الله يسلمك يا رب. اهلين يا خالتي، ضيفونا محمصة شيخ الهنا، ضيفونا بزر اسود. على الريحة، سلم ايديكم يا رب. ضل اللحمة، لحمة ناعمة. بدنا كيلو لحمة ناعمة. هي بسطتك انت؟ الله يسعدك يا رب، هون بتقطع وبتزبط للعالم. بدي كيلو لحمة ناعمة. الله يخلي لي اياه. لا بدها تعمل شيخ المحشي. خلص يلا. لك الله يسعده ابو دياب، احلى ابو دياب بالعالم. قد ايه صار لك عم بهالمصلحه؟ 40 سنة. 40 سنة، ما شاء الله، ان شاء الله العمر كله. لتعمل اكله شيخ المحشي على كيف كيفك. هون شو اسم الملحمة عمو؟ الله يخلينا. ابو علي طيفور، هون المعلم، هون على راس سيد محمد، على راسي يا سيد محمد. وطبعا ديالا وقت تعمل الاكلة تاكلوا اصابعكم وراها. ايه نعم. يا اخي شف شف، شوفوا لي هالمنظر ما احلاه. اوه اللحم شيء، معكم جوعانين؟ عنا. الله يرزقك. شو اسمه هون المحل؟ الإحسان. الله يخلينا اياكم، يطول بعمركم ويرزقكم. هيك عادة الاكابر، شوفوا ما احلاها البسطه حاطينها برا، بيقطعوا قدام الزبون بيعطوه طلبه. اذا قلت لك شغله بتخجلني. هات شوف قلي. خجلني. لا ما بخجلك، قلي. قلي هاي. ها. والله قلبه قوي. لا لا ما بدي اكل. قولي. امرني امرني عمو. الله يخلي لي اياك يا عمو، يخلي لي اياك. 200,000 تكرم عينك. امسكي قال لك. هيا عيلة الاكابر، ها شوفوا سعر الكيلو 200,000 ليرة سوري. يا سلام. خذ عد لشوف. لك لا لا تعال عد عد لك عد. لك الله يسلمك يا رب، الله يسلمك. لك الله يسلمك، شكرا شكرا. الله يرزقكم. عجبكم هيك؟ على اسمي واقف. انتوا شو مشكلتكم مع اسمي؟ وارث بالثاء، انا اسمي مو بالثاء، واو الف راء فاء، وارث، اسم عربي بالمعجم، شجرة وارفة الظل. في منهم بينادوا يعني لك وريف. وريف، لا كثيف الظل، طولي مترين انا يعني الا لك شعر والله العظيم ما معقول. وارف طقطقت جوزة حلقنا. شرفي نشرب شيء، تعي عندي مشروب هلا لك غير شكل، خلي لي قلبك. السلام عليكم، رمضان كريم. طبعا يا عائلة الاكابر غني عن التعريف، العرق سوس مشروبكم المفضل خلال شهر رمضان، انا بعرف، الا انا ما بحطه بتمي. تمر هندي، جلاب، ليمون، فريز، هي اكله شو اسمها؟ حبوب. يا سلام. هدول الاكلات الرمضانية ليكم محلاها شلون بيحطوا لكم اياهم. كاسه تمر هندي، كاسه جلاب. شوفوا لي هالكاسات اللي بتوحد ربها، جلاب لديالا، تمر هندي لوارث. هاي عشرة يلا، منيح ما على الصيام شو بده يصير فيك اذا من هلا نسيت معلم؟ يا الهي، صرنا ساعة عم نفتل بالسوق معلم، فبتجي هلا هي مثل الدواء، يعني كأنه جايين على الصيدلية. معناتها هلا بالنسبة لديالا وارف فاصل صغير من هون ما نشربها ونرجع بنكمل لكم الاغراض واجواء رمضان لسه اللي ما رحنا لها، النار بالحميدية. اي نعم. شرفك. الله يسعدك. ماهر، وانت شو اسمك يا حلوة؟ تالا؟ تالا قولي لهم bye على اليوتيوب، حنطلعكم، قولي لهم bye. Bye يا حبيباتي. هات بوسه، تعال حبيبتي. حبيبي حبيبي. السلام عليكم، كيفك؟ شو اخبارك؟ الله يسعدك، شو اخبارك؟ عندك مخلل خيار؟ لا والله خالص؟ خالص والله، من الصبح هلا جاني 4 كيلو. نفقتهم؟ والله البركة من الله. ان شاء الله، الله يرزقك يا حبيبي. هات بوسه حبيبي، كل عام وانت بخير. انت بخير. حبيبي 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 حبيبي، بدك شيء؟ لو عندك مخلل خيار كنا اشترينا. عثمان حبيبي يا عثمان، شو عم تعمل ها؟ مع بابا. شو بتشتغل مع بابا؟ سمك. سمك، تعال ارجيني السمكة. هون؟ يا سلام، ايوه هذا البابا. مرحبا عمو، كيفك؟ الله يخلي لك عثمان. عثمان بيك عم تبيع سمك ارجنتيني مو؟ شكرا كثير. بدك شيء عثمان؟ يلا هلا bye للكاميرا، bye. حاضر والله العظيم، من عيوني من عيوني. يلا السلام عليكم. تعي بقيان عنا لبنة. السلام عليكم، كيفك؟ شو اخبارك؟ الله يسعدك، شو اخبارك؟ الله يسعدك يا رب. يعني بعتني بابا لهون نشتري. رمضان كريم. الله يخلي لي اياك. بس انا بدي اخذ نص كيلو لبنه كريميه. ايوه هي. يا سلام، هي للسحور معلم. الله يسلمك. هي هي نص كيلو منها. والله بس هذا المطلوب. هلا جبنا زيتون وعنا مربى وامورنا امورنا بالسليم. بس هيك اعطيني فكرة عن الاسعار زكاتك، باعتبار انا متابعيني بيتابعوني من اوروبا وكذا، فهيك نعمل جولة عندك بالاسعار. هي الشلل شو سعرها اليوم الكيلو؟ كيلو 68. 68 ألف ليرة سوري. هي شو اسمها؟ هي الجبنة بلديه مسنره. مسنره. شو سعرها؟ هي الكيلو تبعها 48. حبيتها، رجع لي كاملة الدسم. كاملة الدسم. هي شو سعرها؟ هي كيلو 37. شو اسمها؟ هي جبنه بيقولوا لها تركمانيه. تركمانيه، حلو كثير هذا الحكي. تفضل استاذ وارث. الله يسلمك. هي دهن. طيب ليش عم تعطيني اثنين الي ولديالا؟ يلا ما عاد لحقنا. ان شاء الله. وهديك المربوطه شو اسمها هدي؟ شو المالحه؟ شو سعر الكيلو منها؟ 67 و500. لشو بياخذوها؟ للمونه. للمونه، تخزين يعني. لا تمام. تمام. هي شو سعرها هي الدهن؟ جبنه الدهن كيلو 40. 40000. اعطيني نص كيلو منها. وهدول الله يوفقك عشان ما نكبهم بالطريق. زكاة عينك، سلم ايديك. قديش المجموع؟ 47. 37000. انا معلم قد ما دفعت اليوم ما بقى جمعت. عندك عداده؟ عد هدول كتار بس عد لله. لك سلمهم، شكرا. رمضان كريم على الكل وعلى البان واجبان ابو النور، صح؟ مزبوط؟ الله يسعدكم يا رب، شكرا كثير. شكرا على الضيافة كثير، شكرا. وصلنا يا عيلة الأكابر على سوق الحمدية، من أقدم أسواق مدينة دمشق. طبعا نحن رح نمشي لآخر السوق نورجيكم أسعار الألبسة اللي موجودة بعام 2024، بعدين رح نروح على أهم قرنة اللي لازم كل سنة بشهر رمضان المبارك وقبل كم يوم نشتري أغراض زينة رمضان، فرح نروح عليها للمنطقة، وبعدها رح نروح على البزورية مشان نشتري بقية الأغراض اللي ناقصتنا. فجاهز ونروح؟ أنا جاهز، تفضلي. أهلا وسهلا. مرحبا. طبعا كيفك؟ شو أخبارك؟ من عيلة الأكابر، كل عام وأنت بخير. عادي مفتوحة شنطايتك الغطا دقيقة، يعني لما عم نشوف الناس اللي بتعرفنا وبدهم يجوا نتصور مع بعض ما عم نقدر نقول لهم لا، ومع هيك عجقة الله وكيلكم. شوفوا الطريق قدامنا، هاي الأجواء أنتم كثير بتحبوها. ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم، الله يسعدك. يعطيكم العافية، شو أخباركم؟ كيفكم؟ كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. شو الأخبار؟ معلش هيك نعطيهم فكرة عن الأسعار. شو في شو عم عندكم تبيعوا هون؟ وشو الأسعار؟ والله حلو هذا، طقم 3 قطع. هيك شو سعره؟ هلا احنا عم نبيعه 300، بس كرمال خاطركم 250 لكم. اللي بيجي خلص. بده يشتري منك 250 ألف ليرة. لعيلة الأكابر. هذا عم بيعه 125 العرض تبعه. 100 بس لعيلة الأكابر ب 100. حلو. الله، شو اسمه هون المحل؟ سيدرا. محل سيدرا. حبيب قلبي، الله يسعدكم، كل عام وانتم بخير. شكرا كثير، الله يرزقكم. هدول الجنزات العنجارة عندك كمان؟ شو اليوم اسعار الجنزات؟ يعني مثل هذا عم بيعه انا ب 150. ايوه. بيرجع عليكم ب 125. 125 ألف البنطلون. شكرا كثير. شكرا كثير، يعطيكم العافية. يا رب، الله يسعدكم، يخلي لي اياكم. كل عام وانتم بخير. يعطيك العافية. اللي شو عارفيني شو عندك قماش؟ رمضان كريم. شوفي هاي البنطلون القماش هذا ب 100,000 ليرة. في ضيق وفي عريض. تمام حلو. وشوفي عندنا كمان 75 في تشكيلة جوا، عاملين عروضات. شو العروضات اللي عاملين؟ ارجيني قطعة واحدة معلم، انت هيك شايف حالك فيها. 700,000 عم ينباع برا؟ 350. 3 قطع 350,000 ليرة سوري. وشو اسمه هون المحل؟ سبورات القصر. سبورات القصر، كمان هذا سبورات سوق القصر. الحميدية. الله يخلي لي اياك. خلي لي اياك. يعطيك العافية، كل عام وانتم بخير. بخير. ما شاء الله العزاء. الله يخلي لنا اياكم. يخلي لي اياك. تخفيضات تخفيضات. قرب تخفيضات، قرب تخفيضات، تخفيضات. الله يرزقهم كلياتهم. لعيونك. شو اليوم سعر الجوز؟ مو جوز، هي بتجي هيك collection، هي بتجي collection كامل. 1 2 3 4 5 جواز هدول. 6 جواز قد ايه سعرهم؟ جوز 30. 30,000 ليرة سوري، مزبوط 6. خلي لي اياك. شكرا. يعطيك العافية. شكرا. مرحبا مرحبا. مرحبا ديالا وارف، كيفكم؟ شو الأخبار؟ مرحبا. مرحبا، شو اسمك؟ يوسف. يوسف، يا سلام على الاسم، يا سلام، الله يسلمه والله يسلمه وتفرحي فيه وفرح. كيفك يا وفرح. فرح؟ خلي لك اياهم يا رب. كيفك؟ شو أخبارك؟ كل رمضان عام وانتم كريم. بخير. رمضان كريم. من عيلة الأكابر. يلا هذا الفيديو بينزل أول يوم رمضان، إيه؟ bye. هي بده يجي من السفر او جاي هون على راسي والله. خلي لي مرحبا، والله على يعطيك تصوير، الله العافية. يسعدك. صحة رمضان وهنا، كريم. يخلي لي اياك يا رب. شو عم تبيع لي هي مثلا؟ هي الشنتاي شو سعرها؟ والله لذيذين هدول الشناتي كمان. للسفر شو سعر هيك شو عم تبيعه هون؟ 75,000 ليرة سوري، الله يرزقك يا حبيب قلبي. وفي منها الوان، ازرق، احمر، بنفسجي، بدك بنفتحي. وهدول تبعت الاولاد الصغار. هدول 45 45,000 ليرة الوحدة. تمام. الله يرزقك يا رب، خلي لي اياك. اي مرحبا، شو اخبارك؟ شو اسمك انت؟ بشرى. يا سلام يا عاشت سلام يا الأسامي. بشرى، كل عام وانت بخير يا حبيبتي ورمضان كريم عليكي. السلام عليكم. bye. الله يخلي مرحبا. اياكم. تعال عندي، تعال عندي، قل لي شو عم تبيع؟ حلوين هدول. زينة رمضانية، شو سعر هيك شيء وحدة بإيدك؟ 25,000 ليرة سوري الوحدة. هاي هيك بتحطوها على الحيط يا عيلة الأكابر، ورمضان كريم. والحمد لله، لا إله إلا الله. يا عيني عليك، هذا الحكي. أي وحدة ب 25,000. الله يرزقك. هذا السعر لكم بس. حبيب قلبي، الله يخلي لي شكراً إياك. كثير. شكرا، شكرا. السلام يعطيكم عليكم. العافية. السلام عليكم. السلام عليكم. في مجال يعطيكم نصور لهم العافية. شو عندكم اغراض وشو الاسعار؟ الله يسعدكم يا رب. كله صناعة يدوية؟ انت بتنور. شو يلا انتوا اثنين، انتوا الاثنين، تعال هلا. هيك شيء شو سعره؟ انا هي 55. وانت؟ 55. متأكد من السعر. 55. شو اسمه هون المحل؟ محل الجابي. محل الجابي، اي والنعم والله. 55,000 ليرة سوري يا عيلة الاكابر. يعطيك العافية. السلام عليكم. نحن مرت الطريق على فكرة، نمر من هون للاخير، فقلنا لحالنا خلص مين ما بنشوف تعال شو الاسعار وشو هيك. اذا ما عندك شيء تفضل. حبيبي يا الله يخليك. صار مشوارنا طويل، نجيب ملبس وموالح وحلو وخليها لله وزينة رمضان. الله يسعدك. حبيب قلبي، الله يسعدكم، يلا. bye. السلام عليكم. ما شاء الله زحمة والله. ان شاء الله كتير نقدر زحمة. نمرق، يلا روح. نمرق نمرق، بدنا نزكزك بين هالناس. وهون كمان يلزمونا شاب للعمل. مرحبا، شو اسمه المحل؟ العطار للازياء او انسه. وهون اللي يلزمونا بده يشتغل انسه. يجي لهون عند محل العطار، بدهم شاب وصبية. كل شيء، يلا السلام عليكم. bye. السلام عليكم. يعطيك العافية. شو أخبارك؟ كل عام وأنت بخير. شو أسعار هدول الفساتين؟ 150. هذا لأي عمر بلبس؟ 9 سنين، 8 سنين. شوفوا في منا ألوان، كله هيك تقريبا نفس الأسعار. ايه. يا سلام، شوفوا لي هي ما أحلاها. دخيل الله أنا. هيك جمعهم بنانيت للبنوتات. بنوتات للصبايا الصغار الحلوين. شو أسعارهم هدول؟ 75000. ما شاء الله، الله يرزقك يا رب. اهلا وسهلا. تعالوا شكرا، نشوف يعطيك اليوم العافية وكل عام وانت شو بخير. سعر الذهب. هلا مسعر هو عيار الذهب 21 قيراط ب 865 ألف. يا بلاش. محل عطور هون. يا سلام والله الروايح اللي طالعة شو على عيني هون. طمنا ورجينا شو في عندك وشو الأسعار، مشان نخبر عيلة الأكابر إذا بدهم يجوا لهون شو السعر وشو الروايح. يلا ورجينا. 35 ملي ب 65 ألف، وهي 50 ملي 75. 50 ملي ب 75 ألف، والأكبر 100 ملي 130 ألف. 100 ملي ب 130 ألف. طبعا 100 ملي مع 5 جرامات مجانا مع حلو، ال 100 ملي مع 5 جرامات مجانا وعرض. ضمن العرض. ضمن العرض. حلو، شو اسمه ضمن المحل العرض. هون؟ احنا M and M اهلا. لك على راسي. M and اي حدا M. بيجي من طرف عيلة الاكابر بدكم تراعوه. خلي لي اياكم، ما بيضوع بنص يعطيكم السوق. العافية. مرة يا الله الجاي، مرة يخليك، الجاي شكرا الضيافة. كثير. شكرا، يعطيك العافية. يلا bye. يي لك ما احلى هذا. كيف بدنا نعرف شو سعره؟ دقيقة حاسأل هذا قد سعره. 500000. هذا اللي برا صاير 3 قطع، 500000 ليرة. يا بلاش. نكفي جولتنا، يعطيكم العافية، لا تواخذونا مشان الله، بدنا هيك نمشي. مستحيل العجب. ايه والله. وهي هون الهشك بالشك. مرحبا مرحبا. شوفوا هون فساتين سهرة. قد ايه سعره هذا الفستان؟ هذا 350. 350 ألف. وهذا اللي نفس السعر. كلهم نفس السعر هدول. بس القصار. القصار. شو اسمه هون المحل؟ بشائر. البشائر. وهذا الأسود نفس الأسعار؟ 200 ألف. الله يرزقكم، يعطيكم العافية. bye. البنطلون الجينز ب 175 والكنزة ب 175، وقال إنه في سكرة. ماشي، شكرا كثير، يعطيك العافية. محل الشادي اسمه، مو محل شادي؟ ايه. يلا السلام عليكم. يعطيكم العافية. شادي للملبوسات. شكرا. يعطيكم العافية. مرحبا، شو أخبارك؟ الله يرزقك. شو سعر هذا الفستان؟ هذا 90. 90000، قطعتين هذا. أنت هون محل ولا هيك بسطة واقفة؟ الله يرزقك يا رب ويقويك، كل عام وأنت بخير. كيفك؟ شو أخبارك؟ يعطيك العافية، شو أخبارك؟ اهلا وسهلا. شو أسعار الشناتي النسواني عندك؟ 55. هي ب 55؟ ايه 55. ولعيلة الأكابر قد بدك تحسبها؟ زود علينا، زود علينا يا معلم. مضبوط. وهي السودا؟ هي 95. هي 95. ليش هي أغلى بقى؟ هي 3 طبقات، طبقة 2 3. اها، هي طبقة 2 3، 3 طبقات. سودا حلوة، بتفتح. عم تبيع. يلا السلام عليكم. الله يرزقك. بسطة مين؟ أب فجر. أب فجر. أب فجر. ويا عيني على الدوم، وين الدوماني؟ كمان. الله يسعدكم. يعطيك العافية. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. دخيل عينك حبيبي. شو سعر هيك الحلاق؟ 15000. والله يا بلاش، اسعارك والله ارخص. وإلك ب10. وإلي ب10، خلص هي لعيلة الاكابر. شو اسمك عم؟ انا بسام. خليلي اياك ويطول بعمرك. تعالوا على هي البسطة لعند عمو بسام وقولوا له نحن من طرف عيلة الاكابر. حتى الطواق، حتى الطواق ب10، اختاروا ونقوا واشتروا ب10000 ليرة. الله يخلي لي اياك يا عم. الله يرزقك. الله يخلي لي اياك. السلام عليكم. عفوا. شوفوا هون الشحاطة ب 30000، شكله عندهم من هدول تبعات باب الحارة، هيك شيء ب 40000 ليرة. 40000 ليرة كله كامل مع الطاقية وال ما عدا الطربوش. الطربوش شي 20000 ليرة مو؟ 15. تخفيضات. حلو، هون عم بتبيع عبايات. مرحبا، كيفك؟ شو اخبارك؟ ضربت بعيننا هي هدول القصص هلا اجواء رمضان. هون شو اسمه المحل هون؟ هلا هون محل اسمه سما دبي. سما دبي. سما دبي. او عاملين عروضة؟ تمام. يلا ها، اعطينا هيك الاسعار وشي. هلا هي نحن على رمضان عاملين عليها تنزيلات. قد ايه بيرجع حقها؟ يعني؟ بيرجع هي على 700. على 700000. هي كلياتها مطرزة، شغل ايد. طبعا هي قصب صامو. قصب سرما اسمه هذا. تمام. هلا هي بلبسوها على رمضان. تمام. ايه والله شيء حلو. قد ايه هي سعرها؟ هي قطعتين مع الزنار تبعها. تمام. هي قطعة شرقية. شرقية. شو سعرها هيك هي شيء؟ بترجع على 900. 900,000. وهي اللي جنبها أنا بحب هدول اللي بيجي لهم طواقي يدوية. يدوية هذا الشغل. هي شد يدوي، تطريز يدوي. على 1,200,000. وأكيد عيلة الأكابر لهم سكرة. سعر خاص. ويا عيلة الأكابر للتنويه، هي ما دعاية، بس هو هون من عيلة الأكابر فبيعرف ديالو وعارف عم ينادي لنا بأسمائنا. يعطيكم العافية. والله عم تحبوا كل شيء عم نصوره؟ اكيد ولو انا الحمد لله. الله يخلي لنا اياكم من العيلة. الله يرزقكم. السلام عليكم. الله يرزقكم يا رب. نكفي جولتنا. مرحبا، كيفك؟ ارتحبي علي. ارخص محل بالحميديه على تحدي يعني. خلص، وهي مرة ثانية محل الرضا، نسائية الرضا. الله يسعدك يا حبيبي، شكرا. يعطيك العافية. قد ايه سعر المعروكة؟ ثلاثة 3000 ليرة، هي بعجوة والسادة وهي ثلاثة، كلهم ثلاثة، الوحدة بثلاثة. هذا شيء والله بشهي. لك دخيل عينك والله يا حبيب قلبي. شكرا كثير. شكرا كثير. يعطيك العافية. شو عم تبيع هون؟ هاي شطي مطي بونبون. شطي مطي بونبون فوار. هي اللي كنا نحطها هيك بتمنا وتفور. عم تمزح، هي نفسها؟ قد ايه الحبة؟ يا الله يخليك، لا والله. طيب معلي قل لي قد ايه الكيلو؟ اللوقية ب20. تتذكروها؟ هي كنا نشتريها من عمو، عمو عطينا سكرة فوار. الله يرزقك. شو اسمها هون البسطة؟ الحلتة. الحلتة. هاي من يوم يومها هون. والنعم والله والنعم. بسطة الحلتة بتلاقوها بآخر سوق الحمدية وانتم رايحين على جامع الأموي. الله يسعدك، شكرا كثير يا حبيبي. بتذكر هي اللي بتفور هيك بتم. الله يرزقك. لا خلص ليكو، والله خلص كأنه أكلت. خلي لي اياك. حنروح على المسكية، محل ما ببيعوا زينة رمضان، نشوف الأسعار، شو القصص الجديدة اللي نازلة هي السنة، وإذا لقيت هيك كم قصة حلوة رح اشتريهم. تفضلي. ووارف بجهز الجيبة. يا سلام يا حبيبي. حبيته هالمشوار كثير أنا. كل سنة أنا برمضان بنبسط كثير. وبروق لك. بس ادفع. الله يرزقك ويرزقكم. اي والله الله يرزق الكل. اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، أهم شيء يا عيلة الأكابر. حملة توصيل ديالا وارف للمليون. مليون، هي السنة لازم نطبق المليون بدعمكم. نشوفكم قريبا بحلقات ومهن جديدة وبرنامج جديد ان شاء الله. ان شاء الله. ما كنا لازم نقول لهم مو لينزل اول حلقة، ما عم تزبط، ما عم تزبط. بتزبط بتزبط. Bye.